والله إلا المغرب هربت علينا وعلى جميع الدول الإفريقية وعندهم ملاعب عالمية، أما نحن وجزائر لا نمتلك شيء. كون على كويز هو ناصر، قديش من ملعب اليوم تحصل على ترخيص في المغرب؟ أعطيني شيفر. تقع على الأقل حاجة 10 ملاعب. 10 ملاعب. نعيمة قديش الملعب؟ 12 ظهر لي. 12. دكتور قديش الملعب في المغرب هومولوجي؟ جيماجين اون ديزين 10 12 ملعب. الدار البيضاء، الرباط، مراكش، فاس، بركان، أكادير، الحسيمة، جديدة، وجدة. تطور البنية التحتية الرياضية في المملكة خلال السنوات الأخيرة. جنوب أفريقيا قديش؟ كيف دوك ما بين 8 و12 يماجين. 10 ملاعب. 10 ملاعب في جنوب أفريقيا. الجزائر مركز ثالث، قديش ملعب؟ زادوا عاد في بالي 8 ولا 7. 7 ملاعب، من بين 5 جويليا، نيلسون مانديلا. الملعب بتاع تيزي وزو؟ اي شفته. لا انا نعرف القديم دكتور. مشيت له سي اس اس وجي اس كا اون 2018 2019. ملعب جديد، ملعب جديد رهيب. ملعب اللي مشيت الميلودات فيه، ومشيت الملعب علي لابوانت، ومشيت الملعب وهران في الجزائر. مشيت في الكوب دافريك. صباح جوز كليما برك ريت الملعب الجديد تاع نيوم. ريت الملعب نصر هذا الفوق 350 متر فوق القاع. اي في الهواء. تعرفش معناها فوق القاع ولا بالاسانسور؟ معناها في الهواء. معناها تطلع مش كيما ستاد نتاع موناكو. مش الانتيليجنس ارتيفيسيال هذاك. لا هو هذاك هو الاركتيكتور نتاعو بالحق باش يصير كيك اون 2032. مش يعملوا فيه الفينال هما لا مش فينال، يوصل كار دو فينال. سامحني في بالي فينال. فما فيديو قاعده موجوده توك، الفيديو من الفوق معناها الاستاد الفوق. بون قداش من ايتاج؟ 96 ايتاج. ملعب فوق بكل ملعب فوق السطح. يهز 60,000 فوق السطح. فوق اكثر من سطح. فوق جراتسيال سطح. فوق سارتان مومون جوكوفيتش ظهر لي وفيدرير ترمي الكره تتسطح. فيدرير ونادال. فيدرير ونادال ظهر لي يلعبوا ماتش في جراتسيال، ظهر في دبي ولا ابو ظبي سجون. معناها شيء فيوتوريست. والله شفت من بكري فيديو صدقني، والله ماشي في بالي انتليجنس ارتيفيسيال. هما فهمتي البروجي نتاعو. سي ان بروجي. لا ايتي ابروفي. مش حاجه سهله، ما تحكي على حاجه راهي حاجه فيوتوريست، حاجه ما في ولا في الخيال. هذه تاع نحكيو نتعداو موضوع اخر. لا هي راهو ناصر راهي المدينه الكل، مدينه نيوم الكل في السونس هذاك. انا مشيت لاستاد موناكو دوك، مشيت ولا استاد موناكو راهو عجبها. استاد موناكو 18,000. اي 18,000. اما كي تمشي للبرا ادارات وبنوك وخاوي وعادي واللوطه سال دو سبور وسط البلاد. اما يجي في التروازيام ايتاج. انت لي نوفو ستاد الكل. يعني مشيت للاستاد في شو اسمه، في استاد الفينال تاع الكوب دو موند. فينال هي ولا دومي فينال كوريا. من برا ما تدخلش استاد. في الكوريا دو سود من برا ما تدخلش استاد بكل. 5 ملاعب في مصر، القاهرة، السلام، 30 جوان، سويس، وغابت ملاعب برج العرب. تصور انت استاد برج العرب غايب، معناها اللي مشينا له في كاليفيكاسيون وقتها هو دكتور مصر قاعدين يتراجعوا في حكايه استادات، لان قاعدين يتفرجوا في البطوله المصريه لا كاليتي ماهيش معناها تحس يظل قاعد يمشي. فما ريستريكسيون زاد في الجمهور. هذا هو. ليبيا لهم 15. ليبيا، طرابلس، بنغازي وبنينة. ملعب بنينة، ملعب شهداء بنينة مشينا وعملنا دوره فيه. معناها اليوم استبعد الكاف الملاعب سيناء 13 دولة إفريقية. شوف احنا وين؟ السودان، غينيا كوناكري، افريقيا الوسطى، سيراليون، زيمبابوي، بسبب عدم استجابتها للمعايير الدوليه. وحدد كاف مواعيد من بعد ذي مواعيد تاع الشامبيونز ليج ولا الكاف. دونك غينيا كوناكري، السودان، افريقيا الوسطى، سيراليون وزيمبابوي وتونس. هذا اليوم شنو الاتحاد الافريقي الكاف شنو قال؟ ميزاجور جديده لقائمه الملاعب المعتمده لاستضافه الشامبيونز ليج والكاف. وفما كراس شروط راهو، هي تو المعايير نحكيو عليها فيها كراس شروط معناتها واضحه معروفه، فيها دي نورم واضحين. احنا تعرف يا حاتم اسمك تو الكره تطورت والدنيا تطورت والعالم تطور، لكن احنا برشا ملاعب نتاعنا باستثناء ملعب رادس اللي هو تبناه حديثا، الملاعب الكل الاخرى قديمه معناتها ما فماش ملاعب جديده. حديثا راهو 24 سنه مثلا. اي حديث انت تسمى عطيني استاد اخر تبناه انت بعد سايب في ال 24 سنه. ما عندنا حتى استاد 24 سنه. ما عندنا حتى استاد حتى استاد بعد ال 24 سنه. حتى ملعب اولمبي بسوسه معناتها تم ترميم، وشفت المشاكل اللي صارت، ولا السوبورتير ما نجموش يتفرجوا، ولا الخوضه اللي صارت، وتوا وين خلطوا هكا الكراسي اللي توا صاروا معناتها. وزاد فما مشكله اخر، حتى كي تعمل ملعب اولمبي بسوسه كان فيه اشكال
معناتها مش مطابق بارابور لكراس الشروط نتاع الكاف والفيفا. على خاطر يقول لك في الدون لي نورم معناتها في كراس الشروط هذه مثلا نقول لك انا منصه صحفيين لابد تكون لاكسي نتاعها ديريكت الحجرات الملابس. ملعب اولمبي سوسه مش موجوده هذه مش موجوده، وهذاك علاش من الحاجات اللي تنجم معناتها الكراس الشروط ما تخليش تعدى الكراسي برشا حاجات معناتها مطالبه. مالوريزمون هذاك وقعنا احنا راهو مالوريزمون قعدنا نعيشوا بالاطلال احنا هذا سامحني. بالنسبه لي انا هذا الواقع نتاعنا اليوم. تشوف انت 24 سنه عندنا من بنينا استاد، حتى استادات اللي عندنا مهترئه، مشاكل كبيره، انفراستركتور مشاكل كبيره. اليوم شوف انت الاولمبي البيجي قعد عامين يلعب خارج الميدان، وشوف العام زاد متلوي كيف سي كيف تو صفاقس مدينه الرياضيه انا نذكرها عندها 35 سنه. المشروع صار على 10 مرات. شفنا كان المشاريع متاع الانجازات الرياضيه اللي شفناها معناتها كل مره يجيوا يصوروها لنا ويحطوها ويقولوا شفنا كانت تصاميم اللي شفناها معناتها يقول كل مره يقولوا اي حاجه خير من اختها، ومره يقولوا فما امكانيات ماديه تحطت باش معناتها بدايه المشروع وبعد ما تعرفش وين تمشي. هذا واقعنا هذا واللي موجود. نعيما بنسألك سؤال، قديش النسبه المئويه انه غياب الملاعب في تونس تسببت نقولوا في خروج الانديتنا التونسيه مسابقات الافريقيه؟ نحب بورسنتاج بالنسبه لي انا بالنسبه 90%. 90 اي برشا 90 ولا شوف قداش عندك 24 سنه هكا ولا لا؟ معناها معناها جيل هكا ولا لا؟ جيل نتاع كرة قدم، جيل نتاع كرة قدم اللي تقريبا قاعد يلعب في ملاعب مهترئة. هذا نحكيو على الملاعب، فما بالك في التيرانات اللي يترينوا فيهم، فما ناس ما عنديش بلايص وين تترينا. إذا كان أنت باش تخرج للمستقبل جيل نتاع كرة قدم، يا إما تحضر له الأرضية اللازمة اللي بعد السنوات باش تلقاها موجود. هك تشوف أنت في الكاليتي اللي قاعدين نخرجوا فيها في الملاعبية. علاش؟ إذا كان أنت التدهور البنية التحتية اوتوماتيكمون باش يؤدي لتدهور الكاليتي نتاع الملاعبيه اللي باش تخرجهم، سواء من ناحيه التكوين او من ناحيه البنيه التحتيه. اي انا بالنسبه لي 90% و10% تكوين. دكتور حكينا على خروج للمسابقات الافريقيه، احنا كل عام قاعدين نخرج 50 بلس 50 الاخرى. اخوان السلام عليكم ومرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. وكما شفنا الاخوان اعلام الجزائري وكيفاش تهضر على المنتخب ديالهم وعلى المنتخب المغربي، وتيقارنوا المنتخب الجزائري بالمنتخب المغربي، وتيبغيو يقول لك بانهم حتى هما غادي يديروا الانجازات اللي حوصل لها المنتخب المغربي او المنتخبات المغربيه. قال لك بان وليد صادي وعدهم وقال لهم باننا غادي نتاهلوا لكاس العالم، ولا تاهلنا لكاس العالم غادي نوصلوا حتى حنا لنصف نهائي كاس العالم، وغادي نوصلوا لابعد نقطه ممكنه، وغادي نحققوا شي انجاز تاريخي لافريقيا والعرب. قال لهم وليد صادي ووعدهم بانهم غادي يديو كاس الافريقيا من المغرب، من قلب المغرب. وشفنا الروبيو كيفاش يهضر وتيقول لك بان المنتخب الجزائري قوي وصعيب على المنتخبات الافريقيه، وغادي يجي المغرب وغادي يدي كاس افريقيا من قلب المغرب، وابى من ابى وشاء من شاء. وهذه هضرتهم، وحنا غادي نشوفوا المنتخب الجزائري شنو غادي يدير في المغرب. شفنا كيفاش المنتخب المغربي بصعوبه وبالزز وبالرشوه تأهل لكأس العالم أمام الصومال. الفضيحة الكروية اللي كانت، اللي من بعد ما أنهم أعطوا مبالغ مالية كبيرة للصومال باش تقدر تخليهم يمشيو لكأس العالم. وشفنا كيفاش أن الرئيس ديالهم استقبل المنتخب. علاش؟ زعما واش دا شي لقب؟ ما دا لقب، دا شي كأس، ما دا شي كأس. شنو الإنجاز اللي حقق؟ هو أنه تأهل نهائيات كأس العالم أمريكا المكسيك وكندا. هذا المنتخب اللي تيستقبلوا من الرئيس ودايرين الله الى مان ودايرين هذه الحاله كامله فقط على انهم تاهلوا لكاس العالم. فينك وفين المغرب اللي تاهل قبل منك بشحال وما حسيناش حتى واش تاهل ولا لا، ما كاين حتى حاجه، ما كاين حتى شي مشكل. المغرب ما بقاش صعيب عليكم، ولا المنتخب المغربي او المنتخبات المغربيه ولات النيفو ديالها بعيد على افريقيا كامله ولا العرب كاملين. شفنا كيفاش انجاز ديال المنتخب المغربي الاقل من 20 سنه في كاس العالم، اللي يقدر يحقق كاس العالم ويصبح احسن منتخب في العالم للناشئين او للشبان. دابا حاليا ان شاء الله غادي تبدا كاس العالم اقل من 17 سنه في قطر، وتنتمنوا ان المنتخب الوطني حتى هو يحقق انجاز بحال خوه اللي الشبان ويحققوا حتى هما اللقب. علاش لا؟ باذن الله ان شاء الله المنتخب المغربي في نهايه السنه غادي يكون
مع واحد العرس كروي ومع التاريخ ان شاء الله يبقى اللقب في المغرب ويبقى اللقب مغربي، وديك الساعه غادي نرجعوا نهضروا مع الاعلام الجزائري. اخوان ديالي كما شفنا الاعلام الجزائري وكيفاش يهضر على المنتخب ديالهم وعلى المشاركه اللي غيشارك في كاس افريقيا بالمغرب، وكيفاش انهم واثقين في راسهم وواثقين في المنتخب ديالهم انه غادي يدي كاس افريقيا. اخوان ديالي ما بقى لي غنقول لكم الفيديو ديال اليوم سهله، الا عجبكم ما تنساوناش من جيم، اشتركوا معنا في القناه وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم جديد ديالنا دائما. وإلا كنتم من محبين كره القدم والملخصات ديال كره القدم فهذه هي القناه اللي تتقلبوا عليها. وتا لهنا ما بقى لي غنقول لكم الفيديو ديال اليوم سهله. تهلاو في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، الى الملتقى.